ሰላም ሰላም ሰሜናውያን ሰሜን ከመይ ቀኒኹም ከመይ ውዒልኩም ሎሚ ሓደ መንእሰይ ኮኸብ መንእሰይ ኣብ ኣፍሪካ ተወሊዱሎ መን እዩ እዚ ኮኸብ መንእሰይ ወዲ 30 ዓመት ዕድመ ዘሎ ቡርኪና ፋሶ تكاتاتولو ودلهم إبراهيم تراوري إزي ود 30 عمت نخلهم إتهم صعادو نكبابر يبلو ملو نكبابر بمكبابر كنبر نخيلنا كاوز حلفجن أبجزاي أمربتي أبعدي مسيحهم كتجزؤني بزي وصع بزي أوتو إزي تبلع إزي تستي إلكم كتقاطع أورون جنا يتخولون كلهم صعدوها إشي لما حراي زبالكا يخون مخنياتهم بقربتكا كرو بمريتكا كرو بتاريخكا كرو تسلم أفريقاوي إخاي لما من صعدو سلازي رؤسو قنيعو مستم حيالات هاجرات صعدو بمعرة أبحنت تربيزا رؤسو أقنع عبيلو يلا زبلو أمك سميناوي دا أمك سميناوي أبي أحمد بولينج مالت انتاي مالتي بتقرين انتاي بحال بولينج ازي تبلع ازي تستي أبزي تدقس أبزي تتسق بزي تعطو بزي توصق يبلو ملو نزوم 120 مليون إثيوبياويان هاو كم بفلا أنتم سمين بفلا أنتم سميناويان بعلا بوناس أدكان يخبروكم يعني تقاريكم كتوارو دو يدلل مخنياتهم ورداتكم وردتي سلازخونه أما تشرشتا تقاريكم ولا نتقارو انت بدلكم قن تقاريكم بتقراو النوتكم كتواردو أنا فقادن يكونكم بعال حاونا كيتاچو ردا أنا كتاتلوكم اللهو يسمعوا اللهو اتتولوو انتاي الرأي لكم أبلع تقارو يريئوا اللهو يسمعوا اللهو أنا حزني أزي محزني هزب تقراي جيجناديو أو جيجنايو هزب تقراي جيجنناتو قل أو كيناتيو كمتي أنطونيوس غوتاريس زولي أب أركايب اللهو يكم سمعوه أفتكوينات تقراي انتا ايلو إزيوم تقارو كتسعروا ما يدخلون يخو because they have history they are warrior so don't try to defeat them you will never ever defeat these people كولو خلو لك كم تقراويتي أنا خوريعي كالو أون كوريعو أم خدع دحر خوينات ناب جاجوت دحر خوينات ناب أنجوان الوقت زلنا سي انتاي با صدمنا انتاي با يشقرنا نمنتاي با إنا نوارد زلنا بعلنا بإيدا وننا ما نمزي قددنا نحنا تقارو كو تاريخ لنا إثيوبيا كو تقرأيا أستوعلو تقارو
تيطايتو انتايلن بزي تግራይ إثيوبيا يلان تግራይ ማለት حنبرتي إثيوبيا يا سلازي انتا يخون تግራይ نزآ خطوة اللوا كاب بعداويا نتيت ايتو حتتوان بعال ايانا جنرال صادقان تግራይ فيخا قتلكا إرترا قتلكا أمحارا قتلكا عفار قتلكا أبي لا تا إثيوبيا إزيهم كو وننتي إثيوبيا كوي ني إثيوبيا زونن واكو أتم سميناويان كوي اسكي كبرات حواتي نزي قلص غركم أقربوبو سبي فلوتو سبي مرا مرلو سأقام يقولون أي تفرحوا بي decisive نك فرقا يتولو يمان سأقام أي ترأيو كبرانن دك سمين I am disappointed on you and on myself too مخنياتهم أنا قوال سميني تولاديت سميني أنا من اساي تግራይ اب عود خوينات سعيري وصل بتاريخه من انتزيو شمونت هاجرات اسليفهم نحنت كلل نحنت تግራይ زقطمو استوعلو كبرانن 120 مليون نحاده كلل زميتو نحنا أخلات يكونن بقعتونا يكونن سلزبولو خا ناي عالم هاجرات عديمهم تግራይ أجفشفوما تግራይ بدقايا تجفشفا تግራይ بدقايا تقتيلا مجمر يازيك نفلت لنا كلاتنا صلاة يبلنا نحنا صلاة هيوتنا نحنا سميناويانينا بعلنا نحنا سميناويان صلاة هيوتنا نحنا اينا قتلت هيوتنا نحنا اينا كاب دغز مص صلاة يبلنا اتقدم قدم 100 عامات وبعداويان بقيح بحري اتونرم ابزقوان زيجن نحد إنا نقاتل زلنا ولد نولاديو ولادي نولدو قرب حخلا اب تግራይ تسريحو كاب دغز مصصلا ايكونن تتግራዋይ بعلو ايو نتوم ولدو زقتله ندقو زقتله من يوم دعازوم سبات با من يبهالو شو ملوم دو او شو ملوم من يبهالو وين تنا مجمريا مسرتي هزباوي ويان حارنت تግራይ زبهاليو كافتم مسرتي نربع عامت تግራይ نختصنت اوصاي خوينم غسكيسو تግራይ نختصنت بمخنيت جن اتي كنتي ارمياس لغسه زولي قرفيت وياني نو قرفيت حوحات نو وسطو جن የትግራይ ህዝብ ታራ ህዝብ ጥላቻ ስላለብን ነው ኢሉ በግልጽ ነግርናይ አብዛ አዋን እዚያ ተጋሩ ኮይንኩም ህወሓት ወያነ ተውሉ ዘለኹም ልክ ከምታ ናይ ኤርሚያስ ለገሰ ቅርፊቱ ወያኔ ህወሓት ነው ውስጡ ግን የትግራይ ህዝብ ጥላቻ ነበረን የትግራይ ህዝብ አንወደውም እንጠላዋለን ኢሉ ምስቶም መሳርሕቱ እሳት ተዛሪቡ ቆይ በግልጽ አብዛ አዋን እዚ አውን ተጋሩ ኮይንኩም ወያነ ህወሓት ተውሉ ዘለኹም እቲ ዝተረፈ ህዝብ ትግራይ ንምጭራስ ንምቅታል ንምውዳይ አና አምነኩም
نمنتاي مسيلكم زي أمنكم أنا كاب لمدي يزري experience بحالالو تاي مالتي هزبا ويانا حرنة تقراي منا أسي تقراي أبتقوان نناس إنتم نحرنتم كان بعل كأيش قورو من وياني كتب الكلا بيمان بس أقام تأيت أب جنبارا درجي تخيلهم ويانا زي سرح ويانا زي سرح إلهم ما من ويانا نيبر إلاتهم كأيش قورو ويانا مالت كأيش قوريا حوحات مالت كأيش قوريا ويانا مالت أموراي حوحات مالت أموراي أستوعلو أنتم مسرتي هزباوي ويانا حرنة تقراي أستوعلو نحق تقاليسهم نحق إخاء كبر مسوعتي خفيلهم من أسي تقراي من أسي تقراي بومب رقيصهم تأيت رقيصهم انتاي مو زي رقصهم حاوي رقيصهم من أسي تقراي من أسي تقراي كل جزية قنعيو كل جزية حق أنيعيو من دعي تزبدل زلو من دعيو أبشقر زقت وزلو نزهزبي وين أتم مرحتيهم مخنياتهم قاليو بقرحي قاليو بقرحي أتخوينات تخايدو أتم مرحتي لعلى وسبا سلطان هزبا ويانا حرنة تقراي نناس النت نحار النت تقارو أي تقالوسو أنا كو تقبار يزأمن أنا كو وصيت يزأمن أبي اللو توصيت أبي اللو تتقبار كابزي خفقه نابزي قدده هزب تقراي بايتا زبيتو بسانكي بسانكي مرحتي حوحات اللوم شو ما اللوم مرحتي حوحات أي بكون نزبل زلخو أسمات اللوم شو ما مكأخل عليه حجيخ نقرأكمي صحافوه مجمريا منيو قرمدهن أرآيا أرقاو برهي قدي زرازين أرقاش أداني قورو أسرات أركب عقباي سامورا ينوس من يوم زوم سواتي ديهم تفلتوهم ديكو فلتأت لكم دو وين فلتأت لكم علكم نمنتاي تقاليسو اتقالسخ حق دينورو نهزب تقراي ناس النت حارنت ديهم تقاليسو أي تقالسو نمنتاي انتحري لكم ازي جرين لايت زبهالالو اب ترافيك جرين لايت نعابي أحمد جرين لايت زهاوو كد نتقراي أعنوا شفا قتلا زبالو ازم سبات زيهم يوم أبي أحمد بينو خوينو أي تقال سنة تقراي إزي تحقي تقراواي بتقراواي كقاتل يقولو أبي أحمد good for him أبي أحمد you smart I thought the Tigray elite I mean not all of you get Tigray elite brains اللوان كوين يسمعني نورو أبي أحمد حدا فطور حدا سب نزخل ليك أونتي تقراي زبهالو كم حاموخشت تتصاويت اللهم ما أمره أو تتصاويت اللهم أنتم سبت تقراواي بتقراواي قرب بحاخلا نخك أطولو ملؤ بملؤ صريحو يا absolutely تقراواي كتيلو أب تقراي الزين تاريخ ما انت أمت إليه تولد قرى مريم زفلت سبلدو تولد قرى مريم Ethiopian Airlines مراحي زنبرة أبتو أوان كوينات تقراي أستوعلو تقارو سمعو تقارو بفلاي منا أسي كي تتعللو تولد قرى مريم ودع عقاميو ودع عدقراتيو أستوعلو تقارو تقراوايو مالتي بحق عالم كل بحق عالم زتخل كله انت اي نسو
أصوار ناي كوينات أصوار بسماي بمريت كابد دي سابا سيعينو أسمرا يراقف نورو من كقتل تقارو قتل من يو تولد قرى مريم تقراواي بعلو ليا تادسة أبانا دي أنت قاريو Minister of Health أفتقوان تقراي كوينات مدحانيت نتقراي نخيل أخ كالكلا تقراويتي أو تاريخ الصحافية هرميلا أرقاوي أديا حرقوي نسفة دم تقارو زياتهم حجريكم دم تقارو سقا تقارو بليعهم يولو يقصعلو بدم هساونتي بسقا هساونتي بليعهم يقصعلو بلوكم عليكم أنا خوفي لي كاتاتولو إنرت خوينات ماني الهزب تقراي ذو صنوتو زنبرة سلاز كاتاتل زنبركو ريكرد اللني بمولو ريكرد حزي اللخو شبتن مرتعون اللني جنرال يوهانس غرامسكال قتيله بلصقنا تግራይ عرنا تግራይ فنقل تግራይ እዚኦም ደም ተጋሩ ሰትዮም ስጋ ተጋሩ በሊዖም ይውልለው ይግስዑለው ተሓቢኦም አበይ ተሓቢኦም አዲስ አበባ ተሓቢኦም ግን አዲስ አበባ መጨረሻ ተሓቢኦም ትኸውንዶ ንክንሪኦ ኢና ንቅድሚት ክንሪኦ ኢና ሕጂ ግን አዲስ አበባ አም ተሓቢኦም ዘለው ጋዜጠኛ ቴድሮስ ሳለማዮ ጋዜጠኛ አቦቡሽ ካሳይ ደም ተጋሩ ሰትዮም ስጋ ተጋሩ በሊዖም ይውልለው ይግስዑለው የዝብለኩም ዘለው ስጋ ማዓዝዮም ክሕብኡ ዊልሲ يزمار رفتاي تاريخ كم عرار اللو تاريخ أما عرارينا نتزمت زولو ولو تقراي نصور زخونة تاريخ كن صحفينا كوناريل دمك الزودو تقراواي أنا تقراواي أنا ويانا إيلو 10 عمد تقالي سزعتوي مس منقصة تقراي تبعيسو أم حراء يلو doesn't matter DNA is a DNA جن كوناريل دمك أزودو كم حدا اسألاقي كويو معراب تقراي اسألاقي تحيزمو تولو زلخو ماني تسألاقي با كلهم كو تقاريو استوعلو كوناريل دمك أزودو يمان إيدو ملالم قبر مدهن أنا بعلي ريكرد لاني حزي اللخو أقوندر كوين انتاي بالنارو أنا تقراوا جنن تقراوا النتايك أي رأي أستوعلو تقارو معراب تقراي زقتل زلو تقراوا يبلوكم اللخو كلهم تم أم معراب تقراي زلو مرحتي تقارو يوم بتولدهم زيكو خابك سمعوا اسكي دجات هذا أنا زبال اسكي تاريخ تفولت ليكم كرمي 150 عامت نزي بوتاتات زي زم حادر زنبرة فلوانت تقرنيا ززاربي فلوانت تقرنيا الزارب دجات هذا مالت قدمي 150 عامت مالت هاي ليدسو افتح مرة ود 130 عامتي أنا ذا تاريخ زي فلتي كله تمريت تصحيفو زلو أم معراب تقراي بومولو تقرنيايو أمريت يزول زلو سلازي تقراواي من قتلوه تقراواي بعلو أب تاريخكم إيه كتصحف أنا تقراواي نتقراواي قتلو أبي أم معراب تقراي أصنيتوهم تقراواي نتقراواي قرب حخلا تقاتلهم يزول أنا أب تاريخ نفسي يزصحف قال أمباسادر معوز قبري هوت نا ارتيست حاغوس قبري هوت حيلوم أنا بسكا قنع الكارا أيوم دك تقراي تاريخ ندا صرح يوم إلو زدرفة حاو نعويزي أمباسادر
معوز قبر هيوت تقراي عند حرارت عندنا ددت بسماي بمريت حاون دا فسسا تقراي السوقت جزي رخيو عبدي سابا خوفيلو تقراي كتجمع اللوا عب كلتا خجدد اللوا نحنا تقاري كونان إلو أنا بعلي تراي كرد حزي اللغو 4 دقو 3 أحاتو 7 نفسي كاب حادة جزا ناتو مالتيو أمريت تقراي اندا تخواشحو انت تقراي بيزا اندا خونو نسقنا دي سابا تحابيو ازي معوز قبر هيوت انتا يبلدرو أب تاريخ تصحافيهم زي أتوم يزبلوكم زلو أستوعلو لي لاي هايلة مريم ود بلاتا هايلة مريمي بلاتا هايلة مريم أبو تقرايو لي لاي هايلة مريم جن دم أبو تاتو فسيسو سقا ولدو بليعو يبدلو يوقسعلو سقام يلن كم أون أرآية تسفى مريم أستوعلو تقارو شو ملوهم شو ما مصوعنا أب تاريخنا أمتهم عندبتهم الله سئل الله كل قالاتهم الله سلازي نايلو ميت رأيو تقراي كتسيع تقراي تنسائع قربايو إذن سبات زيهم أبيت نبام بيت مزحفتي بيت مزاقبتي كقموت اللوهم بحاليتي أنا انتاي كم تولو أنا كسمعك أباهم أنا قلناتي حساب زيو نبيو سحل أتاخلتي هايلا سلاسة عندهم قبر سلاسة دم تقارو صوتيهم سقا تقارو بليعهم يوللو يوغسو اللو يزولوكم زلو is a time there is a time to come جزيالو نخلو جزيالو لو مجن جزي أميو دم هس أون تساتيو دم هس أونتي عشلات تجارو أعداوم أعقارهم زقورة صوم إزوم تجارو بعلوم يوم أب تاريخ تصحف اللوم قدفوا ناي شعبيا ناي ما أخلاي هاجر وصب بجوبو كن صحفينا جن نبرز خفته مع أصوز خفته جن تتجراوي بعلوم أمارة أرجاوي زبال هذا ود السمين تقراي توليد زعبي عبي جازت أنيايو أنصار تجارو لعل 10 عامات قسقيسو أستوعلو تجارو من قتلكم من يطفئكم أب تاريخ كتصوعو كصحافو اللو مزم سبات زيهم مخنياتهم نتزمت زلو ولدو تقراي إزي عينت نخيقتمو سيوم تشومة انتايبل دكتور أبرها بلاي أفتو كوينات تقراي أزازي سراويت مالت تقراي كدبدب زئزز نبرا مالتي تقراي كدبدب كلا بمن تأزازي بدكتور أبراهام بلاي ماني دكتور أبراهام بلاي تقراواي سلازي انتاي بلالو سيوم تشومة نحنا بفلات إنا قرنا يو مخنياتهم نعانا خيلا قولنا تقراواي بتقراواي تقاتلو ما انت خنبل يسي بتعم يزقر منا أنا كما يكوين تحت انسسا وريدو زهزبي كما يكوين سيوم تشومة بتقارو أمورا زيز عوات زلو to the extent أمورنا ودي قولو مالتيو we have to admit that كالي دا إزبل سيوم تشومة حجوون كوينات نتقراي وين إيرترا أب عفار إتا تأزز سراويت إثيوبيا قال عفار يايلوا مخنياتهم عفار بعفار كقتل تقراواي بتقراواي كقتل أمحراي بأمحراي كونا ترفه انتاي مالتيو قرب بحخلا مالتيو ولد ولاديو ولادي نولدو يقاتلوا مالو أبي أحمد good for him أبي أحمد good for him يب تاريخ تسرح لك أبي أحمد
نايدك سبات أمورو أفريسكا يخا well I can't help it you can't do that to me though you cannot do that to me جن ناي تغارو أمورو أفريسكا يخا ناتكاج أما يلحصلو what the heck is that what the heck زي حلف مسيلكم كحلفي أبي أحمد نتسرح كتودقوا كمتي ستالين مالتي ستالين لين تفلتوا إخهم انت عايزبل وددخا ندابلو لب يطفئوا نورم مخنياتهم بعل لينن بعل تراسكي كومينيا زونوبيا يوغودا ازياتهم توم كومبراد ناي لينن زنبوريوم باغراوندهم كا مهوراتيوم صبوق باغراوند يزلوهم ولدو دخاتاتيوم ولدو سكراماتيوم أبو يسكرام انتا يقولوا ونورم بعل تراسكي اسخا وددخا اسخا أبوها سكراميو ستالن انتا يبلنورو we're learning bit by bit يرد عنو اللو جن حانت معالتي أما يكتلو حسيقهم يلوهم ستالن كوي of course 1924 لنن مويتو قطتاتي ناي منغستي لعلواي بعال سلطان كوينو ستالن كوفيلو نخلهم انتاي قروهم بعال تراسكين تاي قروهم نخلهم كوتاس اتهم ناي لنن كومراد زنبورو حانت بحانت لقيمو يب قلقوا دأتيوهم قاتلوهم مالتي كد الساعتكم أبي لهم أقلقلوا سلا زدل زلوا كتقلقلوا أدي سابا خيكم اللهم بعال دكتور كنديا بعال أبونا سعد كان بعال وزترفة مالتيو كنديل ناخن قطركم صباح جن أبي أحمد كم كعصخ صوت الكلمي تريئة قدام كريئكم I'm so sorry but I have to tell you in advance so شوكي تخونو أبرها بلاي إيتيو ميديا وناني دحان كزارب الكائب زعباخا زادي قابرها سالساي وياني ونات بايتونا امنت يبلينا باخم نمنتاي مسيلكم أنا كاتاتلكم اللخو نمنتاي مسيلكم دكي قرمدهنا رأيكم نصهم أنا كمز مسلني لعلي قرمدهنا رأيا أب لعلي تقراي تسأل لكم زي مالتك أنتاي مالتيو نهيواتكم تسألوا وايكم مالتي نهزب تقراي زي كونه نتا هيواتكم ندقوكم تسألوا هيواتكم تسألوا يوكم من سالساي وياني أنا سي سالساي وياني أفتو كوينات تقراي أبدي سابا ينورو ماي فيو زبل هذا ودي باكستان غازيت أنيايو كاتاتولو نره انتاي يبل ازي سالساي وياني هايلو كبده أبدي سابا أسيروم they torture him يلو I was so disappointed I was so mad تفلتونا منتاي بتقراونتو تاتقراونت سلازو قنطتتني انبر قبنا اللو ودي وانجلن ياديو I couldn't care less جن نمنتاي torture قرمونتي مراحي سالساي ويانا بتقراونتو إيلي بتعمي قوهي إحي مني قنزيوني جن كريئكم كلخو السخاتكم نحنا تقارو إنا نداولكم وشتقهم تقراون نتيبلكم وشتقهم هسعون تتقراي نمقتاليو اتشفان كأنتايو شفان تايو ويانا حوحاتيو ويانا حوحات دكتور دبرس انديو ويس منجورنيا ويس كالاتيو إذا خل بألف علافات زقتلكم يكون السخاتكم يخم أنتم تقارو إنا بحالتكو يخم أتفلت أنيخم زي أيردعكم بعد أبونا أبايز هاي أبونا سيوم مسفن انقنا بعالم outer space ويتأفر جزا جزيهم كنور زخول سبات يوم نرو ترديكم انقنا بعالم وصيهم كنورو شجرا ينورو من مالتي
جن ما أنت تقراي ما أنت خبرتهم أستوعوا لحجي أنتم لو مي هزبو تقراي تقتلوا زلخم عبيت سبا سلطان هزبو تقراي تودعوا زلخم من بعد أبونا أبايس أهين تاريخكم هذا يكونن تاريخكم هذا يكونن نمنتاي كحدات أفوت أراج سلزق سرحكم أنا كحدات يزولو يغني لي بزيا قات آمي كل ميدياتات أنا يدهسسي إتيو ميديا بفلاي يا يسو شملس I don't know how to describe you or maybe I don't have a word to describe you. Thank you for being human being. ኢትዮ ፎረም ከን ሁላችሁ ባልደረቦች በጣም አመሰግናችኋለሁ። የሰው ልጆች ናችሁ። እንዲያውም ኢትዮጵያ ለእናንተ ምትመጥን አይደለችም። እናንተ ሌላ ሀገር መወለድ ነበረባችሁ። በዚህ አጋጣሚ አሉላ ሰሎሞን ፕሊዝ ተዓገስ። አይ ነው ይርዳኒ ዘሐወይ ሰባት አሆሪዮ መኻለው አባሳጭዮ መኻለው አንጻር ተጋሩ ተሰራሐለኻ ይትረፍካ ባህሊቴ እታ ኣብ እዋን ኩናት ትግራይ ተዛረብካ ያይትረሳዓያ ሎሚ ቶም ማእኸላይ ሃገር ዝቀባበሉላ ዘለው ቃል ትፈልጣ ኢኻ ንዓና ንተጋሩ ጦርነት ባህላዊ ጨዋታችን ነው ኢልካ ተዛሪብካ እዚኣ ከዓ ተጋሩ እዚሎም ተዛሪቦም እንዳወሉ በዓል ስዩም ተሾመ ይቃባሉ ብብሉ ንምንታይ ኣነ ዝገርመኒ እዚ ናይ ተጋሩ መርዘኛ ዝኾነ ቃላት ተጠቀምቲ ኢኹም ጠጠው ብልዎ ካልእ ኣቦና ፕሮፌሰር መስፍን ወልደ ማርያም ንህዝቢ ትግራይ እንታይ ኢሎሞ ህጊ ኣራዊት ኢሎሞ ህጊ ኣራዊት መስፍን ወልደ ማርያም ትግራዋይ እኮ እዩ ትፈልጡ ዲኹም እዚ ባዕሉ ተዛሪቡሎ መስፍን ወልደ ማርያም ትግራዋይ እዩ በኢትዮጵያውነት ተደብቆ የሚኖር ማለት ነው ግን ትግራዋይ ነው ስለዚህ ኢዛ ቃል እዚ ኣኻ ኩሎም እዞም 120 ሚልዮን ህጊ ኣራዊት እቲ ትግራዋይ መርዘኛ እዮም ሰባት እቲ ቃል ዝጥቀሞ ብጣዕሚ መርዘኛ እዩ ንትግራይ ዝጠቅም ግን ኣይኮነን እዚ ዝጠቅም እንተዝኸውን ኣነ ምተቀበልኩዎ ካልእ ሓውና ሪኦት ሚድያ ፕሊዝ كحتك أنا خبر لنا بالعليخة أنت خبير كان ندم معي خبرك مكببار قال لي النجار كي مسلكم it's mutual respect مالتي give and take مالتي نكابابر كبرات حتى ريوت ميديا تدرس الجاي قد مش دشت عامد كان يبلاي إثيوبيا تبلنركا إنيا إثيوبيا نن بقى بالطعمي أنصار تجارو تسرح نركا هذا فيديو صريح نرى دحرت كوينات جن بافنش أخا مالتي أنت تجرينا إلى سلا زبارو روخاين أنا تجراوا أيلكا بافنش مالتي بدليت يكون أنا تجراوا أيلكا سلا زغلو لوخاي يحمني نعي يغنزوني نعي نمنتاي السب كبراتو حلو زي كل زلو نمنتا إيسا ولدو خبر زي كل ذول الزبل إيو تشجرناتي أوكي بدهري أوجن إزي دكتور دانياتشو سجايبل is all the same meaning جن نعاخا خجللا كاس لزدلي نعاخا مع أنت أخذ دخا خورس كاس لزدلي أنتو كو تجرينا هيلوكا إزي دكتور دانياتشو سلازين تايلوكا Theodros Gailuka. Why to the extent? Why don't you be proud of your ancestor? انت إذا الشباب أقوم زلو انت ايو اب إثيوبيا كتحبو تدلي زلوهم بشوم إثيوبيا كتحبو ريهم معهم بعد حجي
تيدروس أجاي بجاخا نخبرك كائنا أنا أخبرك كأبول كاي مخنياتو you are brilliant أبزا 3 عامت كان بزعبا وصعة حزب تግራይ تزاريوكا صبو نعايركا يكون كان نخبرك أخا تقاليسكا نما يكون كان تقاليسكا نجر قد حجي خا something going on with you حجي خا قمت إليلكا اتوم صلاة حزب تግራይ እንዳምጻኻ ቃለ መሕተት ትህበለኻ يترفكا زحوي نزم إثيو ميديا زي تكاتاتولم نمنتاي مسلكا زو كل حزب زكاتاتولم زلو كم سفئي سلا زي قاماتولو تفلت إخا تقرينيا تسمعي إخا تيدروس أجاي كم سفئي قمتل سلا زي يولو تمالي تيدروس أسفاو مساخانورو حدا عمد لو من تاي بللو حجي قالوا لا سلومون مستم تقارو سلته بأسه ناتكا ميديا ندامس أخا أنصار تقارو تسرح لها بجاخا تطوب ولا زحوي يغني لي سلام سميناويان سمين كما يكنيهم كما يوعيلكم لومي حدا من إسي كوخوب من إسي أب أفريقيا توليد له منيو زو كوخوب من إسي ود 3 عامت عدم ذله بوركينا فاسو تكاتاتلو ودلهم إبراهيم تراوري إزي ود 3 عامت نخلهم اتم صعادو نكبابر يبلوم الله نكبابر بمكببار كنبر نخيلنا كاو زحلفه جن اب غزاي امربتي اب عدي مسيخم كتغزوني بزي وصا بزي اوتو ازي تبلع ازي تستي إلكم كتقاصاصورون ግን አይትخولون كلهم صعدوكا እሺ ለሞ ሕራይ ዝበልካዮ ይኹን ምክንያቱም بقربتካ ኩሩዕ بمريتካ ኩሩዕ بتاريخካ ኩሩዕ ጸሊም አፍሪካዊ ኢኻ ኢሎሞ من صعدوا سلازي رؤسو قنيعو مستم حيالات هاجرات صعدوا بمعره اب حنت طربيزا رؤسو اقنع عبيلو يلا زبلو امخ سميناوي دا امخ سميناوي ابي احمد بولينج مالت انتاي مالتي بتقرينيا انتاي بحال بولينج ازي تبلع ازي تستي ابزي تدقس ابزي تتسق بزي تعطو بزي توصق يبلو مولو نزوم 120 مليون إثيوبياويان هاوكم بفلا انتم سمين بفلا انتم سميناويان بعلا بونات صادقان يخبركم يعني تقارو يخو كتواردو يدلل مخنياتهم ورداتكم وردتي سلازخونه اما ጨረሽታ تقارو يخو ولا نتقارو انت بدلكم ግን تقارو يخو بتقراوناتكم كتواردو أنا فقادنيا يكونكن بعال حاونا ጌታቸው ረዳ أنا كاتاتلوكم اللخو يسمعوا اللخو اتتولو
انتاي الرأي لكم أبلع تجارو يريقوا لكم يسمعوا لكم أنا حزني أزي محزني هزب تقراي جيجناديو أو جيجنايو هزب تقراي جيجنناتو جن أو كيناتيو كمتي أنطونيوس غوتاريس زبولي أب أركايب اللي خلكم سمعوه أفتكوينات تقراي انتا إيلو إذ يوم تقارو كتسعروا ما يدخلون يخو because they have history they are warrior so don't try to defeat them you will never ever defeat these people كولو خلو لك كم تقراويتي أنا خوريعي قالوا أون كوريعو خدع دحر خوينات ناب جاجوت دحر خوينات ناب أنجوان الوقت زلناسي انتاي با صقمنا انتاي با يشغرنا نمنتاي با إنا نوارد زلنا بعلنا بإيدا وننا ما نمزي قددنا نحنا تقاروكو تاريخ لنا إثيوبيا كو تقرأيا أستوعلو تقارو تيت أيتون تايلن بزي تقراي إثيوبيا يلان تقراي مالت حمبرتي إثيوبيا يا سلازي انتا يخون تقراي نزقا خطوة سألوا كاب بعداويا نتيت أيتو حتتوان بعال أيانا جنرال صادقان تقرايات فيخا قتلكا إرترا قتلكا أمحارا قتلكا عفار قتلكا أبيلا تا إثيوبيا دا إزيهم كو وننتي إثيوبيا كويم ني إثيوبيا زونن واكو أتم سميناويان كويم اسكي كبرات حواتي نزي قلص غركو أقربوا سبي فلوتو سبي مرا مرلو سأقام يقولون أي تفرحوا be decisive نق فرق يتولو يمان سأقام أي ترأيو كبرانن دك سمين I am disappointed on you and on myself too مخنياتهم أنا قوال سميني تولاديت سميني أنا من إساي تقراي أو عودو خوينات سعيري واتس بتاريخو ما انت زيو شمون تهاجرات أسليفهم نحن تكلل نحن تقراي زقط أموه أستوعلو كبرانا 220 مليون حادة كلل زميتو نحنا أخلات يكونان بقعتون يكونان سلزبولو خا ناي عالم هاجرات عديمهم تقراي أجفشفوما تقراي بدقايات أجفشفا تقراي بدقايات قتيلة مجمر يازيك نفلت لنا كلاتنا سألا يبلنا نحنا سألاتي هوتنا نحنا سميناويانينا بعلنا نحنا سميناويان سألاتي هوتنا نحنا إنا قتلتي هوتنا نحنا إنا كاب دقز سألا يبلنا اتقدم قد 100 عامات وبعداويان بقيح بحريات ونرم أبزقوان زيقن نحد إنا نقاتل زلنا ولد نولاديو ولادي نولدو قرب حخلا أب تقراي تسريحو كاب دقز مسألة يكونن تتقراواي بعلئيو نتم ولدو زقتله ندوقو زقتله من يوم دعازوم سبات با من يبهالو شو ملووم دو أو شو ملووم من يبهالو وين
اتنا مجمريا مسرتي هزباوي ويان حارنت تግራይ ዝበሃሉ እዮም ካፍቶም መስረቲ ን40 ዓመት ትግራይ ንኽጸንት ኣወጻኢ ኮይኖም ጎስጊሶም ትግራይ ንኽጸንት ብምኽንያት ግን እቲ ከምቲ ኤርሚያስ ለገሰ ዝብሎ እዩ ቅርፊቱ ወያኔ ነው ቅርፊቱ ህወሓት ነው ውስጡ ግን የትግራይ ህዝብ ታራ ህዝብ ጥላቻ ስላለብን ነው ኢሉ በግልጽ ነጊርናይ ኣብዛ እዋን እዚኣ ተጋሩ ኮይንኩም ህወሓት ወያነ ትብሉ ዘለኹም ልክዕ ከምታ ናይ ኤርሚያስ ለገሰ ቅርፊቱ ወያኔ ህወሓት ነው ውስጡ ግን የትግራይ ህዝብ ጥላቻ ነበረን የትግራይ ህዝብ አንወደውም እንጠላዋለን ኢሉ ምስቶም መሳርሕቱ እሳት ተዛሪቡ ቆይ በግልጽ ኣብዛ እዋን እዚ አውን ተጋሩ ኮይንኩም ወያነ ህወሓት ትብሉ ዘለኹም እቲ ዝተረፈ ህዝብ ትግራይ ንምጭራስ ንምቕታል ንምውዳእ ኣነ ኣምነኩም ንምንታይ መሲልኩም ዘይ ኣምነኩም ኣነ ካብ ልምዲ የዝርኢ experience ዝባሃላሉ ታይ ማለት እዩ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ መናእሰይ ትግራይ ኣብቲ እዋን ንናጽነቶም ንሓርነቶም ከም በዓል ቀሽ ገብሩ መን ወያኔ ክትብል ከላ ብየማን ብጸጋም ጥይት ኣብ ግንባራ ደርጊ ተኺሎም ወያነ ዘይ ይሰርሕ ኢሎማ መን ወያነ ኔበር ኢላቶም ቀሽ ገብሩ ወያነ ማለት ቀሽ ገብሩ እያ ህወሓት ማለት ቀሽ ገብሩ እያ ወያነ ማለት አሞራ እዩ ህወሓት ማለት አሞራ እዩ አስተውዕሉ አንቱም መስረቲ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ አስተውዕሉ ንሓቂ ተቃሊሶም ንሓቂ ከዓ ክቡር መስዋዕቲ ከፊሎም መንእሰይ ትግራይ መናእሰይ ትግራይ ቦምብ ረጊጾም ጥይት ረጊጾም እንታይ ሞ ዘይረገጹ ሓዊ ረጊጾም መንእሰይ ትግራይ كل جزء قنعي كل جزء حقني من دعي تزبدل زلو من دعيو عبش الجزء توصلوا نزهزبي وين تم راحتيهم مخنياتهم قالوا بجرحي قالوا بجرحي اتخوينا تخيلوا تم راحتي لعلى وسب سلطان هزوا ويانا حرنت تجري نناس النت نحرنت تجارو أي تقالوسون أنا كو تجبار يزأمن أنا كو وتسيت يزأمن أبي اللي توتسيت أبي اللي تتجبار كابزي خفقة نابز جدده حزب تجراي بايتا زبيتو بسنكي مرحتي حوحات اللوم شو ما اللوم مرحتي حوحات أي بكون نزبل زلقو أسمات اللوم شو ممكن أخل عليه حجك نقرأكمي صحافوه مجمريا منيو قرمجهن أرآيا أرقاو برهي جدي زرازين أرقاش أداني قورو أسرات أركب عقباي سامورا ينوس من يوم زم سواتي يوم تفلتوهم ديكو فلتات لكم دو وين فلتات لكم علكم نمنتاي تقاليسو اتقالسخ حق دينورو نهزب تقراي ناس انت حارنت ديوم تقاليسو اي تقاليسو نمنتاي انتحري لكم ازي جرين لايت زبهالالو اب ترافيك جرين لايت نعبي احمد جرين لايت زهاوو كد نتقراي اعنوا شفا قتلا زبالو ازم سبات زي اميو
أبي أحمد بين خوينو أي تقال سنة تجراي إزي تحكي تجراوي بتجراوي كقاتل يجورو أبي أحمد good for him أبي أحمد you smart I thought the Tigray elite I mean not all of you good Tigray elite brains اللوون كوين يسمعني نورو أبي أحمد حدا فطور حدا سب نزخل ليك أونتي تجراي زبهالو كم حاموخشتي تتصاويت اللهم ما أمره أو تتصاويت اللهم أنتم سبت تجراوي بتجراوي قرب بحاخلا نخك قاتلو ملؤ بملؤ صريحو يا absolutely تجراوي كتيرو أب تجراي الزين تاريخ ما أنت أمت إليه تولد جرى مريم زفلت سبلده تولد جرى مريم إثيوبيان إيرلاينز مراحي زنبرة أبتو أوان كوينات تجراي أستوعلو تجارو سمعو تجارو بفلاي منا أسي كي تتعللو تولد جرى مريم ودع عقاميو ودع عدقراتيو أستوعلو تجارو تجراواي مالتي بحق عالم كل بحق عالم زتخل كله انت اينسو أزوار ناي كوينات أزوار بسماي بمريت كابد دي سابا سيعينو أسمرا يراقف نورو من كقتل تقارو قتل من يو تولد جرى مريم تقراواي بعلو ليا تادسة أبانا دي أنت قاريو Minister of Health أفتقوان تقراي كوينات مدحانيت نتقراي نخيل لأخ كالكلا تقراويتيا أب تاريخ الصحابية هرميلا أرقاوي أديا حرقوي نسفة دم تقارو زياتهم حجر إخم دم تقارو سقا تقارو بليعهم يولو يقصعلو بدم هساونتي بسقا هساونتي بليعهم يقصعلو بلوكم عليكم أنا خوفي لي كاتاتولو إنرت خوينات ماني لهزب تقراي زوصنوتو زنبرة سلاز كاتاتل زنبركو ريكرد لني بمولو ريكرد حزي اللخو ابتن مرتعون لني جنرال يوهانس غرامسكال قتيله بلصقنا تግራይ عرنا تግራይ فنقل تግራይ እዚኦም ደም ተጋሩ ሰትዮም ስጋ ተጋሩ በሊዖም ይውልለው ይግሱዕለው ተሓቢኦም አበይ ተሓቢኦም አዲስ አበባ ተሓቢኦም ግን አዲስ አበባ መጨረሻ ተሓብኦም ትኸውን ዶ ንክንሪኦ ኢና ንቅድሚት ክንሪኦ ኢና ሕጂ ግን ኣብ አዲስ አበባ am ተሓቢኦም ዘለው ጋዜጠኛ ቴድሮስ ሳለማዮ ጋዜጠኛ አቦቡሽ ካሳይ ደም ተጋሩ ሰትዮም ስጋ ተጋሩ በሊዖም ይውልለው ይግሱዕለው የዝብለኩም ዘለው ስጋ ማዓዝዮም ክሕብኡ ዊልሲ is a matter of time ታሪክ ከመዓራር ኣለዎ ታሪክ ኣመዓራሪና ነትዝመጽእ ዘሎ ወለደ ትግራይ ንጹር ዝኾነ ታሪክ ክንጽሕፍ ኢና ኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ ትግራዋይ ኣነ ትግራዋይ ኣነ ወያና እየ ኢሉ 17 ዓመት ተቃሊሱ ዝኣተወ ምስ መንግስቲ ትግራይ ተባኢሱ ኣምሓራ እየ ኢሉ doesn't matter DNA is a DNA ግን ኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ ከም ሓደ ጸላኢ እኮ እዩ ምዕራብ ትግራይ ጸላእቲ ሒዞሞ ትብሉ ዘለኹም መን እቲ ጸላኢ ባ ኩሎም እኮ ተጋሩ እዮም ኣስተውዕሉ ንኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ የማን ኢዱ ሙላለም ገብረ መድህን أنا بعلي ريكورد لاني حزي لخو أقوندر كوين انتاي بالنرو أنا تقراوا ايه جنن تقراوا النتايك أي رأي أستوعلو تقارو معراب تقراي زقتل زلو تقراوا ايه بلوكم اللخو كلهم تم أم معراب تقراي زلو مرحتي
تغاريهم بتولدهم إذا كو خاب سمعوا اسكي دجات هذا نزبها اسكي تاريخ تفولت ليكم قدم 150 عام نزي بوتاتات زي زم حاضر زنبره فلوانت تغرينيا ززاربيو فلوانت تغرينيا يزارب دجات هذا مالت قدم 150 عام مالت هاي ليدسو افتح مرة ود 130 عامتي أنا ذا تاريخ زي فلتي كله تمريت تصحيفو زلو أم عرب تقراي بومولو تقرنيايو أم مريت يزول زلو سلازي تقراواي من قتلوه تقراواي بعلو أب تاريخ كومي كصحيف أنا تقراواي نتقراواي قتلو أبي أم عرب تقراي أصنيتوهم تقراواي نتقراواي قرب بحاخلا تقاتلهم يزبل أنا أب تاريخ نفسي يزي صحيح قال أمباسادر معوز قبري هوت نا أرتيست حاقوس قبري هوت حيالهم أنا بسكا قنع الكارا أيوم دك تقراي تاريخ ندا صرح يوم إلو زدرفة حاو نعويزي أمباسادر معوز قبري هوت تقراي ندا حررت ندا نددت بسماي بمريت حاون دا فساسا تقراي السوقت جزي رخيو أبدي سابا خوفيلو تقراي كتجمع اللوا أب كلتا خجدد اللوا نحنا تقاري كونان إلو أنا بعلي ترايكر حزي اللغو 4 دوكو 3 أحاتو 7 نفسي كاب حادة جزا ناتو مالتيو أمريت تقراي اندا تخواشحو انت تقراي بيزان دخونو نسقنا دي سابات حابيو ازي معوز قبر هيوت انتا يبلدرو أب تاريخ تصحافي أمزي أتوم يزبلوكم زلو أستوعلو لي لاي هايلة مريم ود بلاتا هايلة مريمي بلاتا هايلة مريم أبو تقرايو لي لاي هايلة مريم جن دم أبو تاتو فسيسو سقا ولدو بليعو يبدلو يوقسعلو سقام يلن كم أون أرآية تسفى مريم أستوعلو تقارو شو ملوهم شو ممصوعنا أب تاريخ نقمتهم عندبتهم اللو سئل اللو كل قالاتهم اللو سلازي نايلو ميترأيو تقراي كتسيع تقراي تنسائع قرباي إذن سبات زيهم أبيت نبام بيت مصحفتي بيت مزاقبتي كقموت اللوهم بحاليتي أنا انتاي كم تولو أنا كسمعك أباخم أنا قلناتي حساب زيو نبيو سحل أتاخلتي هايلا سلاسة عندهم قبر سلاسة دم تقارو صوتيهم سقا تقارو بليعهم يقول اللو يوغسو اللو يزلوكم زلو is a time there is a time to come جزيلو نخلو جزيلو لو مجن جزي أميو دم هس أون تساتيو دم هس أون تي عشلات تقارو أعداوم أعقارهم زقورة صوم إزوم تقارو بعلوم يوم أب تاريخ تصحف اللوم قدفو وناي شعبيان أي مأخلاي هاجر وصب بقبو كن صحفينا جن نبرز خفته مع أصوز خفته جن إنت تقراواي بعلوي أمارة أرقاوي زبهال هذا ود السمين تقراي توليد زعبيه عبي جازيت أنيايو أنصار تقارو لعل 10 عامت قسقيسو أستوعلو تقارو من قتلكم من يطفئكم أب تاريخ كتصوعو كتصحافو اللو مزم سبات زيهم مخنياتهم نتزمت زلو ولدو تقراي إزي عينت نخيقتمو سيوم تشومه انتايبن دكتور أبرها بلاي أفتو كوينات تقراي أزازي سراويت مالت
ትግራይ ክድብደብ ዝእዝዝ ዝነበረ ማለት እዩ ትግራይ ክድብደብ ከላ ብመን ትእዛዝ እዩ ብዶክተር አብርሃም በላይ መኒ ዶክተር አብርሃም በላይ ትግራዋይ ስለዚህ እንታይ ይብለሎ ስዩም ተሾመ ንሕና ብፍላጥ ይናገርናዮ ምክንያቱም ንዓና ከየላግውልና ትግራዋይ ብትግራዋይ ተቃቲሉ ምእንቲ ክንብል ይሲ ብጣዕሚ ዝገርመና ኣነ ከመይ ኮይኑ እትሕቲ እንስሳ ወሪዱ ዝህዝቢ ከመይ ኮይኑ ስዩም ተሾመ ብተጋሩ ኣእምሮ ዝፃወት ዘሎ to the extent أمورنا ودي قلهم عادتيو we have to admit that كاله دا إزبل سيوم تشومه حجون كوينات نتقراي وين إيرترا أب عفر إتا تأزز سراويت إثيوبيا قال عفر يايلوا مخنياتهم عفر بعفر كقتل تقراوي بتقراوي كقتل أمحراي بأمحراي كونه ترفه انتاي مالتيو قرب بحخلا مالتيو ولد نولاديو ولادي نولدو يقاتلو مالو أبي أحمد good for him أبي أحمد good for him يب تاريخ تسرح لك أبي أحمد نايدك سبات أمورو أفريسكا يخا well I can't help it you can't do that to me though you cannot do that to me ግን ናይ ተጋሩ ኣእምሮ ኣፍሪስካ ይኢኻ ናትካ ጫማ ይልሕሱሎ what the heck is that what the heck زي حلف مسيلكم كحلف يو أبي أحمد نتسرح كتودقوا يو كمتي ستالين مالتي ستالين لين انت فلتوا إخم انت عايزبل وددخا እንዳበሉ ልቡ يطفئሉ ኖሮም ምክንያቱም በዓል ለንን በዓል ትራስኪ ኮሜንያ ዞኖቢያ ዮጎዳ እዚኣቶም ቶም ኮምብራድ ናይ ለንን ዝነበሩ እዮም ባክግራውንዶም ከዓ ምሁራት እዮም ጽቡቕ ባክግራውንድ ይዘለዎም ወለዱ ድኻታት እዮም ወለዱ ሰካራማት እዮም አቡኡ ይሰካራም እንታይ ይብልዎ ኖሮም በዓል ትራስኪ እስኻ ወደድኻ ኢኻ እስኻ አቡኻ ሰካራሚው ስታልን እንታይ ይብል ነሩ we learning bit by bit ይርዳኣንሎ ግን ሓንቲ መዓልቲ ኣብ ጫማይ ክትልሕሱ ኢኹም ኢልዎም ስታልን እኮ እዩ of course 1924 ለንን ሞይቱ ቀጥታቲ ናይ መንግስቲ ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ኮይኑ ስታልን ኮፍ ኢሉ نخلهم انتاي قروهم تراسك انتاي قروهم نخلهم كوتاس اتهم ناي لانن كومراد زنبرو حانت بحانت لقيمو يب قلقواد اتيوهم قاتلوهم مالتي كد الساعتكم ابي لهم اقلقلو سلا زدل زلو كتاقلقلو ادي سابا خيكم اللهم بعال دكتور كنديا بعال أبونا صادقان بعال وزترفه مالتيو كنديل ناخن قطركم صباح جن أبي أحمد كم كعصة صوت الكلمي تريئته قدام كريئكم I'm so sorry but I have to tell you in advance so shock يتخونو أبرها بلاي إيتيو ميديا وناني نحن كزارة بالكائب زعبها زادي قابرها ሳልሳይ ወያነ ውናት ባይቶና እምነት የብለይና ባኹም ንምንታይ መሲልኩም ኣነ ካታተለኩም ኣለኹ ንምንታይ መሲልኩም ደቂ ገረመድህና ረአያ ኢኹም ንስኹም ኣነ ከም ዝመስለኒ ልዕሊ ገረመድህና ረአያ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ጽልእለኩም እዚ ማለት ከ እንታይ ማለት እዩ ንህይወትኩም ትጸልእዋ ኢኹም ማለት እዩ ንህዝቢ ትግራይ ዘይኮነ ነታ ህይወትኩም ንደቁኹም ትጸልኡ ህይወትኩም ትጸልኡ ኢኹም መን ሳልሳይ ወያነ ኣነሲ ሳልሳይ ወያነ after ኩናት ትግራይ ኣብ አዲስ አበባ ይኖሩ ማይ ቪው ዝብል ሓደ ወዲ ፓኪስታን ጋዜጠኛ እዩ ካታተሎ ነረ እንታይ ይብል እዚ ሳልሳይ ወያነ ኃይሉ ከበደ ኣብ አዲስ አበባ አሲሮም they torture him ይሉ
I was so disappointed. I was so mad. تفلتوا نمنتاي بتقراونتو تا تقراونت سلازو قنطتتني امبر جبنا لو ودي وانجلن ديو I couldn't care less. ግን ንምንታይ ቶርቸር ገረሞነቲ መራሒ ሳልሳይ ወያነ በትግራውነቱ ኢለ በጣዕሚ ጉሄ እሕምኒ ቀንዚውኒ ግን ክሪአኩም ከለኹ እስኻትኩም ንሕና ተጋሩ ኢና እንዳበልኩም ውሽጥኩም ትግራውነት የብልኩምን ውሽጥኩም ህፃውንቲ ትግራይ ንምቅታል እዩ እቲ ሽፋን ከአንታ እዩ ሽፋን ታይ ወያነ ሕወሓት እዩ ወያነ ሕወሓት ዶክተር ደብረጽዮን ዲብ ويس منجورنيا ويس كالاتيو إذا كل بألف علافات زقتلكم يكون سخاتكم يكون أنتم تجاروا إنا بحالتكم يكون أتفلت عندكم زي أيردعكم بعد أبونا أبايز هاي أبونا سيوم مسفن إن كان بعالم outer space ويتأفر جزا جزيهم كنور زخول سبات يوم نرى ترديكم إن كان بعالم وسيم كنورو شجراي نورو من مالته جن ما أنت تجراي ما أنت خبرتهم أستوعوا لحجي أنتم لو مي هزبوا تجراي تقتلوا زلهم عبيت سبب سلطان هزبوا تجراي تودوا وزلهم من بعد أبونا أبايس هاين تاريخكم هذا يكونن تاريخكم هذا يكون نمنتاي كحدات أفوت أراج سلزق سرحكم أنا كحدات يزولو يغني لي بزياقات آمي كل ميدياتات أنا يدهسسي إتيو ميديا بفلاي يا يسو شملس I don't know how to describe you or maybe I don't have a word to describe you. Thank you for being human being. Etio Forum can ሁላችሁ ባልደረቦች በጣም አመሰግናችኋለሁ። የሰው ልጆች ናችሁ። እንዲያውም ኢትዮጵያ ለእናንተ ምትመጥን አይደለችም። እናንተ ሌላ ሀገር መወለድ ነበረባችሁ። በዚህ አጋጣሚ አሉላ ሰሎሞን ፕሊስ ተዓገስ። አይ ነው ይርዳኒ ዘሐወይ ሰባት አኾርዮም ካለው አባሳጭዮም ካለው አንጻር ተጋሩ ትሰርሓለኻ ይትረፍካ ባህሊቲ እታ ኣብ እዋን ኩናት ትግራይ ተዛረብካ ያይትረሳዓያ ሎሚ ቶም ማእኸላይ ሃገር ዝቀባበሉላ ዘለው ቃል ትፈልጣ ኢኻ ንዓና ንተጋሩ ጦርነት ባህላዊ ጨዋታችን ነው ኢልካ ተዛሪብካ እዚኣ ከዓ ተጋሩ እዚሎም ተዛሪቦም እንዳወሉ በዓል ስዩም ተሾመ ይቃባሉ ብሉ ንምንታይ ኣነ ዝገርመኒ እዚ ናይ ተጋሩ መርዘኛ ዝኾነ ቃላት ተጠቀምቲ ኢኹም ጠጦብልዎ ካልእ አቦና ፕሮፌሰር መስፍን ወልደ ማርያም ንህዝቢ ትግራይ እንታይ ኢሎሞ ህገ አራዊት ኢሎሞ ህገ አራዊት መስፍን ወልደ ማርያም ትግራዋይ እኮ እዩ ትፈልጡ ዲኹም እዚ ባዕሉ ተዛሪቡሎ መስፍን ወልደ ማርያም ትግራዋይ እዩ በኢትዮጵያውነት ተደብቆ የሚኖር ማለት ነው ግን ትግራዋይ ነው ስለዚህ ኢዛ ቃል እዚ አኻ ኩሎም እዞም 120 ሚሊዮን ህገ አራዊት እቲ ትግራዋይ መርዘኛ እንቱም ሰባት እቲ ቃል ዝጥቀመ በጣም መርዘኛ እዩ ንትግራይ ዝጠቅም ግን አይኮነን እዚ ዝጠቅም እንተዝኸውን ኣነ ምተቀበልኩዎ ካል ሓውና ሪኦት ሚዲያ ፕሊስ كحتك أنا خبر لن بلعليها أنت خبير كاني دم إيخا خبرك مكببار قليل نجر كي مسلكم it's mutual respect مالتي give and take مالتي نكابابر كبرات حتى ريوت ميديا تدرس الجاي قد مش الدشت عامت
كاني بلاي إثيوبيا تبل نركا إنيا إثيوبيا نن بقى بتعمي أنصار تقارو تسرح نركا هذا فيديو سريح نرى دحرت كوينات جن بافنش أخا مالتيو أنت تقرينا إلهم سلا زبارو روخايم أنا تقراوا أيلكا بافنش مالتيو بدليت يكون أنا تقراوا أيلكا سلا زقلو لوخايم يحملني نعي يغنزوني نعي نمنتاي السب كبراتو حلو زي كل زلو نمنتاي السب ولدو خبر زي كل زلو الزبل ايو تشقرناتي اوكي بدحريو جن ازي دكتور دانياتشو صقايبل is all the same meaning جن نعاخا كغللكا سلازدلي نعاخا معنطا خبدخا خورصكا سلازدلي أنتو كو تغرينا هيلوكا إذي دكتور دانياتشو سلازي انتا هيلوكا تيودروس أغايلوكا why to the extent why don't you be proud of your ancestor انتا إذا الشابان أقوم زلو انتا إيو أب إثيوبيا كتحبو تدولي زلوهم بشوم إثيوبيا كتحبو ريهم معهم بعد حجي تيدروس أجاي بجاخا نخبرك كائنا أنا خبرك كائبول كاي مخنياتو you are brilliant أبزا 3 عامت كان بزعبا وصعة حزب تግራይ تزاريوكا صبو نعايركا يكون كان نخبرك إخا تقاليسكا نما يكون كان تقاليسكا نجر قد حجي something going on with you حجي قمت ليلكا اتوم صلات حزب تግራይ እንዳምጻኻ ቃለ መሕተት ትህበለኻ ይትረፍካ زحوي نزم ኢትዮ ሚዲያ ዘይትካታተሎም ንምንታይ መስለካ ዝሁሉ ህዝብ ዝካታተሎም ዘሎ ከም ሰፍኢ ስለ ዘይጋማጠሉ ትፈልጥ ኢኻ ትግርኛ ትሰምዕ ኢኻ ቴድሮስ ጸጋይ ከም ሰፍኢ ግምጥል ስለ ዘይብሉ ትማሊ ቴድሮስ አስፋው مسخانرو حدا عمل لو من تايبللو حجي كا አሉላ ሰሎሞን ምስተም ተጋሩ ስለተባሰ ናትካ ሚዲያ እንዳምጻኻ አንጻር ተጋሩ ተሰራሐለኻ በጃኻ ተጦብሎ زحوي يغني لي